السلام عليكم الشباب. التشرميل لغة هو الشرمولة، التشرميلة، أي المرقة اللي مصوبة من بطاطا والبصلة وماطيشو وما فيهاش اللحم، أو بمعنى أخص الدواز. أما اصطلاحا هو كتوقف على بنادم في زنقة ما كتخرجش، كدير ليه طن جبد اللي عندك ولا نضربك نخلي فيك على الكلوة الزرير، كتسلب ليه الهاتف النقال ديالو، الاموال والامتعه ديالو، وكتلوذ بالفرار. ومن شروط شرميل خاصها تكون عندك ايرماكس حيه، تكون عندك صوفيطه ما مقبوطه من اليدين ومن الرجلين، اديداس ولا نايك، MP3 وليزيات مخدم فيها بلال. حنا كيما هاك نديرو الخير ويدور علينا، سونطرا حمراء وراسك في طريق تيشكا، محزز من هنا ومحزز من هنا، داير بحال النواله اللي واكله منا الماعز. والمشرميلين راه انواع تيهما، المشرميلين ديال المغرب ماشي بحال المشرميلين ديال الشينوا. هذاك اللي في الشينوا كتلقاه مصايب فردي قرطاسه كتقتل 80 ديال البشر، كيدخل كيضرب بنكه فيها 8 المليار، كيخرج كيدير projet كاع المشرميلين كيخدمهم. هنا كتلقاه سميتو بو عزه، سميتو فيها حروف الجر، حروف النصب، حروف التوكيد، البحر الطويل، البحر القصير، نهر ام الربيع الى اخره. مصايب حديده ديال البناية سيف، وكيعترض سبيل المار. مزيان رجال الامن شدوا لينا الشفاره هادو، ولكن حتى البوليس راك ما عاطينهمش عباد الله باش يخدموا. واش بوليس عاطينو عصا ديال الشجرة؟ ودوك البيستوليات لاش دايرين اليوم هنايا؟ ديال الميكا ولا ديال الماء؟ البوليس تا هو خصكم تعطيوه الحركية، ما علينا. وكنقاسموا النوعين، مشرميلين فقراء ومشرميلين اغنياء، مشرميلين كسالى ومشرميلين مجتهدين. الفقراء هما اللي كنلقاهم في الزقازقه وفي الاحياء كيدوروا كيدريسوا بالسونطروا وكيضربوا قاقه. اما الاغنياء كتلقى عندهم فواتيره وكيضرب القرعة، هذا كيضرب صوفيط مانايك والاخر كيضرب كومبليت. دابا رجال الامن داروها مزيانه، شدوا هذوك اللي كيدوروا في الزنقة، ايوا دوك صحاب الكرافاطات اللي كيبانوا لينا في التلفازه، شكون غيشدهم؟ شكون غيشد هذيك اللي شرملات لينا زبالة ديال الفلوس وكتدخل في البرلمان كتقول لك نحن في افق 2014 غنعالجوا لكم مرض السرطان؟ ضربت الحصيصه ديال البلاد وشرملات لينا رزقنا ودارت فيولا فرنسا جوج موبلات تمايا وحنا ما على بالناش. شكون اللي غادي يشد لينا دوك اللي شرب من العاقه ديال البلاد وكيديو ولادهم يضربوا ال vacances في الطاليان وفي الصبليون ويجيو يضحكوا علينا هنا؟ ولا اللي ما قد على الحمار يتشطر على البردعه. عيب القضية. هادوك لا يحط تصاورهم شدوش اخرين مليوحين تصاورهم كيتشدوا. علاش اللي ما تشدوش لينا اللي كيشرملونا وباغيين يزيدونا في الخبز ويديروا ب 30 ريال؟ هادوك مشرميلين كيضربوا الجيوب ديال الناس، والاخرين مشرميلين كيضربوا حقوق ديال الناس. ما نكونوش حقارات حنايا صاحبي، لقاو لينا البديل ولقاو لينا الحلول. هذاك مشرميل حنا ضده، ولكن راه الظروف اللي خلاتو يشرمل. هي هو داك اللي عندو الكرافاطه والملاير، شنو هي الظروف اللي خلاتو يشرمل؟ كيضحكوا علينا، ردونا بوالا. ابدا لن نسكت نحن. وتا دوك المشرميلين كتلقى كيضربوا دوك الاثرياء تا هو كيمشي لهاديك الدريات وهذيك الماركة اللي كيخافوا من le voleur d'huile، كتلقى كتلبس 44 في رجلها وكتخاف قالت لك من الحشرات، الصبع الصغير يقتل طوبة. كيقصدوهم كيشفروهم حيت عاسين بالحرمان وما عايشينش، هادشي ما كندافعوش عليهم. دابا المشرميلين في ميريكان كيشدوه كيقولوا ليه علاش شفرتي، الاسباب ديالك. حنا كنشدوه هنا كنديروا ليه كيفاش شفرتي، ورينا والطرق والاساليب، وديروا لينا شي حل. حيدوا لينا التشرميل من البلاد، حيدوا لينا هاد الفساد من البلاد، وكيما شديتو لينا هادو شدوا لينا الاخرين. وما تنساوش لا بغيتو تشرملوا معانا نتوما تزوروا الصفحة الفيسبوكيه www.facebook/مول.الكاسكيطه، وديروا تشرميله la chaîne عندنا فلان فرتلان، وبارطاجيو هاد الفيديو باش نتشرملو كاملين. تشرميل عليكم.